ديالها. سلام الناس اللي ما شاء الله انه فيديو بلا شيء باش ندير برودوي فيني منتجات انتهيت بس الناس اللي ما شاء الله فيديو جديد بلا شين باش لكم ان فيديو برودوي فيني منتجات انتهت من الاستعمال ديالها. بغيت نقول لكم قبل ما نبدا الفيديو يعني علمتكم باللي ملي مشيت نوجد المنتجات اللي كملتها باش نوريها لكم في هذا الفيديو هذه لقيت راسي كملت 9 تاع لي جيل دوش وكريم دوش. نعلمكم قبل ما نبداو تقدر هذا الفيديو كامل يكونوا الاغلبيه تاع لي برودوي ديالها غير جيل دوش. الناس اللي كيعرفوني كيعرفوا بلي جو سوي ان فري اديكت لهذا البرودوي هذا. جيل دوش وجيل استحمام حاجه مهمه عندي بزاف ما خصهاش يكون عندي واحد، ما خصش يكون عندي زوج، خصني على الاقل 5 باش نبدل فيهم ونجرب فيهم. هذاك المنتوج الوحيد ديو اي حاجه بغيتو خليو لي غير جيل دوش. فريمون فري اديكت لهذا البرودوي هذا. دونك دوكو علمتكم وديجا كنت طلبتوا مني ندير لكم زعما مع كوليكسيون تاع لي جيل دوش وداك الشيء، وصراحه ما جاتنيش مهمه بزاف باش انني ندير فيديو وحده. قلت ملي غادي نكملهم غادي نديرهم فيديو وحده. صدفه اليوم الاغلبيه تاع لي جيل دوش كملوا وغنوريكم ان غروند بارتي تاع ما كوليكسيون جيل دوش اللي صراحه كتعجبني. عندي دي سونتور ديما مختلفين وديما ببري ناقص نتاع دي مارك اللي تقدروا تلقاوهم في لي كون سورفاس تري فاسيلمون. دونك فوالا الا مهتمين باغيين تعرفوا المنتوجات اللي كملتها زائد لي جيل دوش اللي ساليت بقى بعثوا لي حاجه نبدا بالمنتوجات اللي كملتها ومن بعد عاد غادي ندوزو لي جيل دوش. اول برودوي كملته هنا من لا مارك ايفولو ديرم ديماكيون بور لي يو اي هذا صراحه سي ان فلوب. منتوج اللي ما عجبنيش نهائيا كتعرفوا بلي كنبغي لا مارك ايفولو ديرم اللي كنبغي لي برودوي ديالها بلي لي ديماكيون ديالهم من احسن لي ديماكيون اللي استعملتو اللي كيعجبوني ا بيتي بري تاع 25 درهم. هذا البرودوي هذا ما كيديماكييش نهائيا. اول حاجه لا تيكستور ديالو بحال تونيك بيغيفتون تعرفوا ملي كديروا ديك لا تيكستور نتاعو شويه بحال هكذا كينشف لابو ونورمالمون هو ديماكيون بور لي زيو ما كيحيد حتى حاجه وكيضر في العين كيحرق في العين بزاف. الاخر نورمالمون هو بور لي فيزاج كنديروا العين ما كيدير لي والو. هذا كيضرني بزاف في عينيا وكينشف لابو وفريمون كتابليكي كتحسي بحال كتخرجي على لابو ديالك. كملتو لحقاش خصني نكملو خصكم ما كانش شي برودوي يفوت عليا مرور الكرام ضروري خصو يكمل. استعملتو شويه مي بقيت كندوزو غير هكا يعني في وجهي في التالي مور ما كنديماكيي زعما كومبوا كندوزو ولكن عييت معاه ما كيصلحش. عندي ان شامبوان تاع لا مارك باليا. هاد الشامبوان اللي نورمالمون بور الفوليوم تاع لي شوفو انا الصراحه ما جاش معايا نهائيا. عندي واحد اخر دابا كنجربو تاع باليا روج هذاك زوين بزاف من احسن لي شامبوان صراحه اللي استعملت. مي هذا ما جاش معايا كينشف لي شعري وانا اي برودوي كينشف لي شعري ما كيعجبنيش. ضروري خص مورا شي ابخي شامبوان خص مورا شي ماسك باش كيرطب لك شعرك وكيغديه من بعد سينو هو بوحدو راه ما جاش مع شعري نهائيا. مي فوالا مي سينو لا مارك زوينه دونك كديستي فيها با مال دوطخ برودوي نهضر لكم عليهم باغ لا سويت. مي هذا انا غير ما جاش مع شعري سي تو دونك مي سينو لا مارك زوينه. ان بارفان تاع لا مارك افون دونك سميتو فام. جو بونس كو بزاف منكم كتعرفوا انا هاد البارفان احسن لي بارفان اللي كيعجبني واللي من ضمن لا بتيت كوليكسيون اللي كتعجبني في لي بارفان حيت ماشي اي بارفان يعجبني صراحه. هذا من افضل اللي جربتهم كيعجبني بزاف. هذا تاع فام توب ريحته غزاله وكيعجب الاغلبيه. ريحته من لي بارفان ولا لي سونتور اللي يمشيو مع الاغلبيه تاع الناس. الاغلبيه تاع الناس يعجبهم خفيف في ليتي كيجي غزال كيشد فريمون كيبقى في الحويجات ملي كديرهم ايتو. دونك فوالا هذا نولي نشريه. باغ كونط هذا نولي نشريه باسكو كيعجبني بزاف. الباكاجينغ تاعو زوين باش انا مانيش عارفه نهائيا نفرها مي بون الباكاجينغ تاعو زوين. ابخي ملي كيكون عامر الفلاكون كيجي عاوتاني مع حيت البارفان روز دونك كيجي زوين في الباكاجينغ ايتو. دونك فوالا هذا من لي بارفان زوينين بزاف اللي جربت ولي البارفان زوينين اللي جربت من افون سورتو. المره عندي ان برودوي تاع لا مارك فازين. لا مارك فازين كتعجبني بزاف غير دي كود كور صراحه عندي مع هاد لا مارك هذه. دونك هنا عندي كريم مرطب للجسم. هذا نورمالمون العنايه الاساسيه يساعد على اصلاح البشره. ريحته خفيفه بزاف كتبقى في الكور كيدغاتي بيان سور كتبقى ليدغاتاسيون ديالو واحد المده اللي هي كوميم با مال. ماشي غالي بزاف كيدير يمكن شي 24 درهم ولا 25 درهم دونك ماشي حاجه اللي هي غاليه بزاف. واحد البرودوي اللي هو زوين صراحه. دونك فوالا بالنسبه للبنات اللي كيبغيو ريحه عاديه ريحه سامبل في لي كريم هذا جو كونسي 100% هذا تاع فازلين يعني سور نولي ناخذو اون اوتر فوا. عندي ايشانتيون تاع لا روش بوزي دونك هادي ويل لافونت صراحه كانوا عندي بزاف شي 6 ولا تاع هاد لا مارك هذه عجبتني بزاف هاد الويل هذه فرانشمون طوب. دونك باش هكا كديريها تغسلي بها ولا غزاله بزاف سولت عليها في الكبير ديالها جو بونس كدير 150 درهم ولا زوينه بزاف. دونك كنت كنتسنى نكمل هاد لي سيشونتيون هادو ابخي ناخذ الكبير سورمون. عجبتني بزاف هذه وغير هاد الصغيور تاع شحال بقى لي مده ومع عندي 6 راني ضربت بهم واش نقول لكم واحد البتي بون مومون. دونك فوالا سورمون نولي ناخذ الكرون فورما لانها زوينه هاد الويل هذه ملي كتغسلي بها كتخلي لك لابو ديالك ايدغاتي واخا لابو ديالي زعما كوميم ميكس اغراس
مي فوالا كتنقي مزيان لابو ديالك، كتحس لابو ديالك من بعد نقيه ايدغاتي فريمون واحد لا سونساسيون واعره بزاف. دونك هاد الويل هادي سيغمون غير ناخذها. دابا غادي ندوزو لي كريم دوش اللي جايدوش. هنايا عندي كريم دوش تاع لا مارك لو بوتي مارسيي. صراحه انا البوتي مارسيي ما كيعجبنيش بزاف هاد لا مارك هادي، قليل بزاف بحال هذا. لقيت واحد الكريم دوش اللي كتعجبني حيت هما الاغلبيه كيديروا لي سونتور نتاع لير دي سونتور في شكل ما كيعجبونيش. كنبغي داكشي كيكون فخويتي سكري فوالا، يعني واحد لي سونتور سبيسيال اللي كيعجبوني. دوكو هما الاغلبيه ما كيديروش هادو بزاف. هنايا لقيت واحد البسي كود كور ميمسي. دونك هذا بالتي فير اي فلور دورانجي بين قوسين. خصكم لا علاقه باش انني نوصف لكم الروائح، غادي ندير الماكسيموم ديالي. دونك تقدر تكون الريحه غاديه هاك وانا نشرحها لكم هاك فوتو راسكم باش تشوفوش. دونك هذه دابا تي فير فلور دورانجي مزيان ريحه الحمض. قلت لكم راسكم باش شتو ريحته صافيك فوالا ريحه الحامض. دابا تاني كتكوني تغسلي بلي دابا كتغسلي الريحه صافي صافا نورمال. ابخي كتحس تسمي شي حاجه كتبيكي في نيفك. وانا كنبغي هاد لي بارفان كتبيكي بحال مثلا داك نتاع فام تاع افون كديري البارفان ابخي شي حاجه كتبيكي في النيف. دونك نفس الشيء شي حاجه اللي فريمون هكذا بحال ريحه السيترون كتبيكي في التالي فوالا. ريحته زوينه خفيفه سورتو هكا في ليتي منعش في لا دوش. دونك فوالا سينو بور ليدغاتاسيون البيتي مارسي فريمون يعني واحد لا مارك اللي زوينه في هذا الكوتي هذا كيدغاتي كتحسي لا بو ديالك رطبه من بعد تو. دونك فوالا جيم بيان لو برودوي وحتى لا سونتور ديالو سبيسيال. عندي اون كريم دوش اللي جو بونس ديجا وريتها لكم تاع نيفيا. وانا الاغلبيه صراحه ملي كنشري نيفيا راه كنشري لا بروموسيون كتكون جوج ب 30 درهم. دونك فوالا كان عندي زوج. كملت هذه بالويل دامون دوس. دونك فوالا هذه كريم دوش عاديه تعجب اي واحد، فيه الريحه تاع البروبر با بلوس. دونك فوالا الريحه تاع البروبر ريحه تاع الديودورون ما فيها حتى شي حاجه اللي زايده ولا ناقصه. نيفيا فريمون كتيدغاتي دونك كتابليكيها كتيدغاتي لا بو كلشي مزيان. دونك كريم دوش كلاسيك عاديه ما فيها حتى شي حاجه اللي زايده ولا ناقصه. اي بي دونك كتعجبني هاد المارك صراحه كتعجبني سورتو كتكون مثلا بروموسيون جوج ب 32 درهم. دونك اون بون بروموسيون. دابا غادي ندوزو الكريم دوش نتاع واحد لا مارك اللي كتعجبني بزاف جو بونس كتعرفوها نتاع لابيل. دونك هذه دوش كريم اونكتيوز فلور دو تياري اي امبر. دونك هذه لون دي سونتور اللي كتعجبني في هاد لا مارك هذه. ريحته دابا كداب زعما اختي كنقولها ريحته بحال داك الطاوس. واش داك الطاوس قبل ما داخلي كلمه الجمله قولي لا عرفت داك الطاوس داك الطاوس اللي كتغسلوا به يديكم فين كيكون هكذا بالبونط البيض. ملي كتغسلي يديك كتخرجي كتشمي نفس الريحه. هي كتقول لي لا سبيسيال ماشي الاغلبيه تعجبو صراحه. فوالا في ريحه الفاني مهم. هاد الكريم دوش متواجد باسيمه متواجد بمرجان. ديروا شموه وشوفوا كيفاش داير. فوالا مي فريمون كتعجبني هاد لا مارك هادي باش انها كتيدغاتي بوتي بري كيدير 15 درهم دي فوا كيكون داير 12 درهم في مرجان. لي سونتور فيها شي ستة تاع لي سونتور دونك مختلفين ماشي شي حاجه اللي موالفينها. دونك دي سونتور اللي فريمون جداد تو. دونك فريمون كتعجبني هاد لا مارك هادي. ندوزو لكريم دوش وحده من المفضلات ديالي صراحه في لا كوليكسيون هو هادي نتاع لابيل بلا بريكو لا بلا بيج الياليو فيغا. البنات ريحه فرويتي سكري صيف منعشه اللي يعجبكم اي حاجه. سا سون ايبر بون. شوفي ديك ايبر طولوا فيها بزاف ايبر بون. احسن كريم دوش ا بيتي بري جربتها كيف ديما تكون البري ناقص كيدير 12 درهم في مرجان. واعر الريحه ديالو واعره ما يمكنش هذا ما يكونش عندي في الدار. الصراحه تفاجئت حيت سهيله حبيبه بيزو سي تي باس بار لا. دونك صاحبتي انا كحسبت بلي كاع الناس كيبغيو هكذا ريحه لا بيش لا بريكو في لي جيل دوش هكا فخويتي. بدات بحال هكا شماتو قالت لك نو ماشي زوين ريحته خايبه. انا اول مره كنعرف بلي كاين شي ناس ما كيبغيوش لا بيش في الريحه تاع لي برودوي. دونك بيتيت ما يعجبكمش على حسب نتوما شنو كتبغيو. مي انا هذا كوت كور. هذا تعرفوا ملي كنديرو في لا دوش راه كتوصل الريحه حتى الفوق تيلمون كونسونطري تيلمون كيدغاتي تيلمون الريحه تاعو غزاله. دونك هذا توب دو شي توب. فوالا دونك مي ابخي على حسب نتوما شنو كتبغيو بيان سور. عندي دوب هاد المره بلا بريكو. البنات كتبغوا شي حاجه فخويتي سكري بحالي انصحكم بهذا. اول برودوي جربو نتاع دوب هو هذا. سا سون ايبر بون ريحته لا يمكن مقاومتها سورتو في ليتي دابا ويا بون سا سون ايبر. كيف ديما البنات اللي بحال صاحبتي ما عندهمش بهذا الشيء ما نقدرش غادي يعجبكم. اما انا البنات اللي كيبغيو شي حاجه بحال فخويتي سكري واعر ضروري تجربوها البنات. بس ان دوك كيما قلت لكم واحد لا مارك اللي هي زينه سون بارابين بي اش نوتر. دونك كاع داكشي اللي بين قوسين مزيان فيها. بليس انها كتيدغاتي بليس الريحه فريمون. عندي برودوي اخر تاع اوشوايا. دونك هذا تاع الحمام دوش سوا غومونت سافون نوار اي اكلا دو نوت دارغون. دونك هذا
من صراحه من لي كريم دوش اللي كيعجبوني بزاف بزاف، واللي الريحه تاعهم سبيسيال. بين قوسين الريحه ديالو ريحه الحمام. ملي كتدخلي الحمام كتشمي ريحه تاع البخار، ريحه تاع الحمام، ريحه تاع الحطب، ما شنو هذاك. ريحه الحمام داروها في هذا البرودوي هذا. ما كانش قولي لي العكس، تقولي العكس ندور فيك. ريحه الحمام هذا فيه ريحه الحمام، ريحه صابون البلدي، ريحه والله العظيم متفقه. الحمد لله بني الله يرضي عليك. فريمون في ديك الريحه، وهذا كيعجبني انا. ديك الريحه كتعجبني سورتو في ليفير. ملي كنت كنحماق على البرودوي هذا بعدا وليت شريته، وفيه هكا بحال حبيبات صغار كيغومي خفاف. دونك هذا نورمالمون راه دوش سوان غومونط، مي بيان سور ما كيغومي والو، فيه غير دوك حبيبات الصغار. مي ريحته زعما توب. هذا من لي برودوي اللي نشري نعاود نشري، وريحه تاعو سبيسيال. مش الاغلبيه تعجبو، ولكن انا عجبني بزاف بزاف. انا عندي دوش كريم تاع الذوق نتاع المادلين، دونك جو بونس كو كاملين كتعرفوها. انا هاد من دي سونتور بريفيري ديالي، كتعجبني بزاف واللي كنشريهم بزاف بزاف. فريمون هاد لا سونتور هادي واو. ريحتها ريحه المادلين خارج من الفران. عند ريحه المادلين كي داروا لها ما نعرف، ريحه المادلين في هاد القرعه هادي انا كتعجبني. وحتى هي في ليفر بعدا بلي سونتور اللي ضروري يكونوا عندي دي صافي، هي ونتاع هاد لا سونتور هادي تاع الحمام ولا والفتهم، يعني خصهم ضروري يكونوا عندي، زعما ما يمكنش يكملوا. سا ايبر بون. انا كتعجبني هاد الريحه وسولا دوش، وكيدغاطي وكيخلي لابو فريمون بيان ايدغاطي رطبه، كتبقى من بعد لا دوش اللي ماشي ضروري ديري شي كريم ولا. دونك هذا فريمون توب. انا ديجا كتعجبني هاد المارك دوب بزاف، زيدت عند لا سونتور هادي من احسن لي سونتور ديالهم صراحه اللي جربت. انا عندي اخر برودوي نوريكم كريم دوش نتاع نيفيا هواي فلاور اند اويل. دونك هذه حتى هي كانت بروموسيون جوج ب 32 درهم. ريحتها ريحه ليتي فرويتي ولكن اون ميم طون فلورال. فوالا دونك ريحه اللي هي خفيفه بزاف، تقدر تعجب الاغلبيه صراحه. نفس الحاله دونك نيفيا كديري بها كترطب، ما كتخليش لابو ناشفه. فوالا فيها هنايا بحال حبيبات هكذا جون في لا كريم دوش. صراحه زوينه هذه، ودي فوا ملي كتكون تاهي بروموسيون مثلا 32 درهم جوج. دونك فوالا بون بروموسيون، وفوالا دو برودوي اللي فوالا عادي زوين، ما خايب ما زوين. فوالا بس كانت هذه لا فيديو برودوي فيني، المنتوجات اللي انتهيت في الاستعمال ديالها. جيسبر بيان ان تكون فاتتكم واستفدتوا منها. حاولت نبارطاجي معكم المنتوجات اللي ما عمر ما وريتكم من قبل، و او ميم طون نجاوب على وحده من الفيديوهات اللي كتطلبوا مني بزاف بزاف، هي نتاع ميجيل دوش ومي كريم دوش. وريتكم في هذا لا فيديو مجموعه كبيره منهم. جيسبر انكم تكونوا استفدتوا، وريتكم دي سونطون مختلفين ودي مارك اللي هما فريمون ا بيتي بري. كيف ديما الا عجبتكم ما تنساوش لايك ابوناو في ماشين الى اول مره كتشوفوا هذه لا فيديو هذه. تبغوا نشوفهم اون بار دانفورماسيون، ما تنساوش انكم تابعوني عليهم سور تو سناب شات. وانا ان شاء الله نتلاقاكم قريب بزاف في بروشين فيديو. تكون تاع منتجات انتهيت من استعمالها. كيما مساتنا الله ينعم غون فلوب. رجعت الفرانة. دونك تليفوني هو فيها ما ينوض حيت غادي نضيع الكادر والفوكس. بقات صوني والله ما تجلس تصوني تما تاع اللي جادوش كينبغي تشدوش بزاف. علاش هذا شنو هو؟ لا قلت زيد الخروع. واش تقطع؟ والله ما تقطع، والله انا مشيت بهذا مشيت نقش البصله برا وناري. واش كان شي واحد كيحلقو غادي يطير. اين هي امك؟ اين هو ابوك؟ شوف حضر غير واحد الكراني يبان منا. ما تخليش سنجاوب يبان ديريكت سينيال. هاد الفيديو جاتني ما حاجه نصورها، غادي يبقى فيها غير الماكياج واللبسه اللي لبسو خصها اللوكس وهذا كان قاد دير لصقه فيا. وقسما بالله تكمل الفيديو غادي نعاود نصورها. غادي نكمل هاد الفيديو هذا عاود خلينا نصور.